قنطرة الآخرة. هاي الدنيا زينة إذا استغليتها بمن؟ لا واحد يلطم 24 ساعة مدلغم ولا شنو، ما يجاوبونه، ما مدري شنو، ما عنده مدري شنو. هاي الدنيا فرصة عظيمة، لا تربطها بواحد. شنو تربطها بواحد؟ تربطها بالله. هاي الدنيا كبيرة كبيرة كلش كبيرة وحلوة، لا تربطها بموقف عثرت بي. كنا نعثر يابا، كنا نطيح، لا تنكسر من وراء أول طيحة. كذا تنكسر بأول طيحة شلون تعيش؟ ليش أنت تريدها كلها صح؟ يعني أنت تريد حياتك كلها.